اللي ببالك وشخطها. يلا. اليوم جبت لكم قهوة جديدة بالبيجو لايف. القهوة ما شاء الله يعني تنزع مسلمته مفحمته مجلمته. هالقهوة حليوة من الأخير. يلا مرتضى، يلا. صار لي اسبوع شخطتني. والله ما شخطة شي من عندك، الشخطة منك الله ياخذك. دق عرصدة، دق فلوس، دق كروف، ما شاء الله البث مالته مليان كروف. روح اشخطها تعال يلا بسرعة، لا تضوجني. بسرعة. طبعا كل شوي انا لازم انص الصوت لان هاي القهوة شغلة اغاني. تريد تضربيني copyright نعال. عليكم السلام. بعدي سيارتك بتسع شدات، يعني سيارتك بتسع شدات ما عندك الخاطر الله من جبتها، الخاطر لحسين. بس قول لي يعني عندك سيارة تشتري كلها 10 شدات و9 شدات، ما عندك تشحن دراجون وراح تشيبني. استغفر الله يا رب، استغفر. اي والله. يلا كافة، أنا أتمنى إن أنتم استمتعتوا ويا القهوة. طبعا هاي القهوة تنيم ما شاء الله، تنيم وكلها سنابات، كلها روح وتعال، نفر كله شغل بالسناب. نزلوها درع اخذوها سناب، كل شوية ساد البث وتروح تنيم بالسناب وترجع. قهوة فرنسي.